حول ولا قوة إلا بالله. يقول ليش ما تنام وياي؟ ايه ابوي دعس ايه. نزل نمرة. اطلوع بنطلع الجبل. عطى دعس ايه حطه في الثالث. ما شاء الله تبارك الله. ماطور ايه اقوى ايه نزل نمرة بعد نزل نمرة ايه واحدة بعد. ايوه بس ممتاز عليك العافية. لا قوة الا بالله. الاكل والماء يعني ذي البهايم ما عندهم اكل او ما عندهم ماء، واحده من الاثنين. يعني ثالث مره انا كلها ماتوا والله ما نلقى ماكل. مساك الله بالخير مساك الله بالخير، حياك الله. ما يصير يا ما عندهم اكل او ما عندهم ماء. مساك الله بالخير اخوي حماده. اوكي يلا باي لا جيت اتفاهم. يلا مساك الله بالخير اخوي حماده. مساك الله بالخير. سلامات فيك بصوتك واصل لداخل الغرفة. سلامات فيك. ماشا بس ما فيني شيء. ايش فيك صاير بعد عمري؟ صاير طيور عندي يا مرتضى تعبان عليهم، ربيهم صغار وهذا ثالث مرة. ايه كله يموتون. ايه الموت بيد الله سبحانه وتعالى بعد. لا ما عندهم اكل وما عندهم ماء، يعني لازم انا انشل اراعيهم. ما بشرط يا اخوي حماده يصير انه حرارة عليهم، يصير فيتامين، يصير شيء. محل بارد ما عليه ما عليه دفعة بالحسبالي. والله عندك سالفة. غير ما والله صحيح يبي لك تبكي. كاشر الطيور. لا انا بك تبكي بعد عمري. الموقف احسن انه يستدعي بكاء. ما يستدعي. زين واذا انا بنقعد الشباب شلون؟ اتوقع اليوم ما عليه بعد انت بعد معذور. انت عندك طيور مربيهم وتعبان عليهم. شوية بكاء ما يمنع. قومي بعد عمري قوم. حبيبي. بس انت ما يجيني شيء. ان شاء الله ما يجيك شيء. تبي هنا ولا هنا؟ بكاء عند غرفة النوري. بسم الله عليك ما علي بعد كل ما يخالف. هذا الدنيا اخوي حماده. هذا الدنيا اخوي حماده. وسع صدرك يا اخي. حول ولا قوة الا بالله. يا مرتضى ما عليه اخوي حماده. وسع صدرك يا اخوي حماده. وسع صدرك يا اخوي حماده. وسع صدرك. لا حول ولا قوة الا بالله. ما عليه بعد عمري. ما عليه هذا حال الدنيا. حول ولا قوة الا بالله. اجيب له مويه. جيب له مويه. راح جيب له مويه. لا حول ولا قوة. خلاص حماده ما ادري انا قعدت من النوم شفته يصيح. كم زاح؟ كان مازح جلدك كله. خلاص يا جماعه. خلاص يا جماعه. اخر شيء يجيني يقول لي عصفورين. خلاص ان شاء الله. اي والعصفور روح. العصفور يقول لك مربيه تربيه على يده. خلاص ربنا واجب. عصفورين ما بكفته. ما تسوي لك. خلاص ان شاء الله. خلاص ان شاء الله.